ذني نامن على قلبي، لازم امشيهن. ذني ما اجيب بعد من عندهن. مرحبا حبيبي. يا مرحبا حبيبي، تفضل، امر خدمة. اريد قصايد شعر، عندك؟ اي عندي، اشكال الوان عندي. يا شاعر تحب تسمع؟ مو مشكلة الشاعر، المهم كلامه يوجع القلب، يمردني مرد. هذا يراد له لوري مو شاعر، الله يستر. صديقي انت بس حدد اللي تريده بالضبط واني حاضر. مو قلت لك كلامي يخليني ابكي بدل الدموع دم. اريد اسمع شعر حزين لان اريد ابكي. صديقي اشوف لك ولو انت ما حددت لي، يعني حتى افتهم. شعر شعبي، شعر فصيح، شو تريد؟ شعبي شعبي وكله آهات وونات وحسرات، يحكي عن الحنين للحبيب الغادر الخاين. ويلي يابا، بس لحظة عمي طلبك عندي. تعال تعال، انت حالتك صعبة. شو راه سمعك هسه الشعر يخبو هيك، كان واحد حاطك بخلاط ويفر بيك يفر بيك يفر بيك. اي انا اريد اموت من القهر، سمعني حبيبي سمعني. انقهر. مخليني مثل الظل عدل وحده ويموتون اهله.